التخفيضات بداو تاني، واللافتات الدعائيه كتحيط بينا في كل مكان. هذا المشهد كيتكرر مع كل موسم تخفيضات جديد. الناس كتشري، والبعض على الرغم من انهم ما محتاجينش يزيدوا شي حاجه جديده، واخا هكاك كيشريو. وهنا فين كندخلوا في حاله هوس الشراء او ما يسمى اونيومانيا. كيفاش وصل بالانسان هوس الشراء لهاد الدرجه؟ واش يمكن نتغلبوا عليه؟ في حقيقه الامر الهوس راه ادمان، بحال ادمان المخدرات، الكحول، القمار واللائحه طويله. داكشي علاش خصو يتخاد على محمل الجد وما نصغروش من الخطوره ديالو، لانه يقدر يكون علامه من علامات الاكتئاب او حتى مؤشر لبعض الامراض النفسيه. بحثت على مسببات هوس الشراء ولقيت اللائحه طويله، منها نفسيه او اجتماعيه، ولكن اليوم جبت لكم بعض من هذه المسببات اللي غنهضروا عليها في هذا الفيديو باش ما تكونش الفيديو طويل. واحد من هذه المسببات هو الحرمان اللي كيكون عاشو الشخص في مرحله من مراحل الحياه ديالو، واللي من بعد ما كيولي عنده واحد المدخول مادي، او بعض المرات الناس ما كيكونش عندهم واحد المدخول مادي وكيتسلفوا باش كيمشيو يشريو بكثره، واخا ما محتاجينش داكشي اللي كيشريوه، غير باش يبينوا لنفسهم انني ما بقيتش في ديك المرحله وتخطيتها. ثاني مسبب اللي نقدروا نهضروا عليه هو تقلبات المشاعر ولا الاحاسيس ديال الشخص. فمنين كيشعر بالغضب، بالحزن او الوحده، كيلجا للشراء ظنا منه انه غادي يتغلب على هذا الاحساس ويولي يشعر بالراحه. وهذا الشيء كيدينا المسبب الثالث اللي هو الانسان اللي كيكون باغي يهرب من المشاكل ديالو ولا التفكير في بعض الحوايج اللي كيسببوا له الضيق، فكيمشي يشري. واخر المسببات اللي نقدر نذكر هو ان كاين بعض الناس اللي كيوليو مهووسين بالشراء فقط باش يثيروا اعجاب الاخرين او لا يتغلبوا على نقص من النقوصات اللي كيحسوا به الداخل. ولكن كيفاش نقدر نعرف انني شخص مهووس بالشراء؟ غنذكر لكم بعض العلامات اللي نقدروا نشخصوا بها نفسنا واش حنايا مدمنين على شراء او لا، واللي جبتهم من مركز الادمان الامريكي. كيقول انه اذا على الاقل 4 من هاد النقاط فيك، فهنايا كيكون ناقص الخطر غادي يبدا يدق. فالنقاط هي كالتالي: انك تنفق اكثر من الميزانيه ديالك، انك تشري اكثر مما كتحتاج، تسوق باش تغلب على المشاعر ديال الغضب كيف قلنا والاكتئاب والاحساس بالوحده، انك تحس بالذنب وتانيب الضمير من بعد من انتهائك من التسوق، انك تفكر في الامور الماديه والفلوس بوتيره كبيره، وانك تخاصم مع المحيطين بك على مساله التسوق والعادات الشرائيه عندك. وطبعا بحال اي هوس او ادمان عنده طرق باش تخلص منه. قبل اي حاجه خاص الانسان يعترف ان عنده هذا المشكل باش كتسهل عليه تشخيص الحاله ديالو، واش كتطلب تدخل طبيب معالج او لا هو محتاج فقط توجيه وباش يعرف كيفاش يسيطر على النفس ديالو. بعض النصائح اللي لقيت لكم اللي يقدروا يسهلوا على الواحد تخطي هذا الهوس هذا هي كالتالي. فاول حاجه واللي هي بديهيه وهي الابتعاد على الاعلانات التجاريه اللي كتجركم للشراء. ثانيا، قبل ما تخرج تسوق او لا تشري خاصك تكون موجد قائمه واللي تكون محدوده. وباش نقدروا نحددوا هذه القائمه خاصنا ضروري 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 من احصاء شنو ديجا حنا عندنا وشنو خصنا. ثالث نصيحه نقدر نقول لكم هي ما تبقاوش تمشيو المحلات والاسواق التجاريه غير باش تمشيو وغير باش تضيعوا وقت الفراغ ديالكم. حاولوا ما امكن تعمروا اوقات الفراغ ديالكم بالرياضه، تفرجوا في شي حاجه مفيده، تقراو، عطا الله باش تعمروا وقت الفراغ. وهذا الشيء غير باش ما تبقاوش تلقاو انكم عندكم ما يدار، اجي شنو غندير، نمشي لمحل تجاري. رابع نصيحه وهي في موسم التخفيضات حاولوا ما امكن تجنبوا الاسواق الا اذا فعلا محتاجين واحد الحاجه معينه ومحددين انكم تخرجوا تشريوها. هنا في غدوزنا النصيحه الخامسه هي انكم ما تخرجوش بالمفرد ديالكم. ضروري تديو معكم شخص اللي هو كيكون مقرب وكيكون بحال صوت الضمير ديالكم الحي، اللي فين ما تبغيوش تمشيو ديروا شي غلطه في الشراء هو غادي يجي بحال مراقب ويقول لكم لا هذه ديجا عندكم، هذه ما محتاجينهاش. سادس نصيحه وهي الاخرى: اذا عندكم بطائق الائتمان ابدا ما تخرجوهاش معكم، خرجوا معكم واحد المبلغ محدود اللي كيكون كافي باش تشريو شنو عندكم في اللائحه اللي ديجا وجدتوا.
وهذه هي نهايه الفيديو ديالنا. نتمنى تكون فاتكم ولو بالقليل. اذا عندكم نصائح اخرى اولا كتعرفوا شي واحد اللي ديجا كان عنده هذا الهوس ديال الشراء وتغلب عليه، كتبوه لنا في لي كومونتير. كنشكركم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.